نوثق هذا الشيء. ابو خالد سليمان وياك. سليمان ها سليمان باكر نريد له موبايل. ريد سليمان باكر موبايل. شنو نوع الموبايل؟ ايفون غير. شنو نوكيا غير ايفون. لا يشتغل يا ابا. ايمن باكر انا جاي لبغداد. اي حلو، بس شرط لازم يجي، هو يجي وياك. okay والله نجيبه. بعد ايش تريد؟ خليني اشوف الدولار. شيخ منين باع؟ بس باع شوف الدولار. والله خير. هاي ايه يا سلومي. دولار هاي. ايمن هذا هاي الدولار قول له حبيبي روح للاسواق بيه. يلا انا يمي ابو خالد بس انت محلاو وضعفان شنو هاي؟ حاضر عمي الدلع. هاي اشتغل هاي باكر. محلاو شكو راح شكو وانا خادم خدمتكم.